ثبت في الصحيحين بصحيح عند أن النبي صلى الله عليه وسلم زوج رجلا فقيرا بما عنده من القرآن قرآن صلى الله عليه وسلم فمن يسن هذه السنة الحسنة من يهين الملكام سنة متكبر زاري بن يزمان أين من يزوج الصالح من يطرن صيم أين من يبحث من لابنته عن ذلك يعني الشاب ملكام تقي نقي هنا سوم فيعطيها ويسلمها إليه. تقول السير تارك لال في مجلس سعيد بن المسيب سعيد بن المسيب كرا أصحلك عليه يحضره عشرات بل مئات من الشباب الصالحين بمتوتش من كتر درسوتش كنيالو انقطع شاب من الشباب عن الحضور يوما كدرسوتش عندو كرا أتيك عليه فلما حضر بعد أيام سأله سعيد كأنات بوهالا ودكرا أتسمى لسا إرتيك أين كنت يا أبا وداع يثنبرك يا أبا وداع له أين كنت يا أبا وداع يا أبا وداع له قال على ماتت زوجي مستيموتا وانشغلت بدفنها وعزائها فقال سعيد سعيد ما لو رحمه الله هل أخبرتنا لمن حتى نعزيك ونواسيك متى ندناس معنا ندناس ثم قال له كزم ما لو هل نويت بأمر بعدها أصوابها لا ليلي ما قبت على مال هل عزمت على زواج بعدها من دقنا تداري ميز على مال قلت على كوز ومن يزوجني ما ندري يعني. وأنا لا أملك إلا ثلاثة دراهم قال سعيد سبحان الله. ثلاثة دراهم لا تعص مسلما الله أكبر الله أكبر ثلاثة دراهم درهم لا تعص مسلما قلت ومن يزوجني ما ندري على قال أنا يعني. قلت ابنة سعيد بن المسيب هل سعيد بن المسيب لج الذي يخطبها الأمراء والنزانة قصتاته جميفة اللقوات ميستيروش تأيق أو يعطات تدري لماذا؟ لمن دو توقع له؟ لأنه يريد لها صاحب الدين مخلات اليدين النا ملك هم سوس لم يفلق ما نظر إلى الجاه ولا للحسب والنسب ودهاب تكبر الناس زنا يريد أن يعطي تلك الأمانة أمانة يسلمها في يد أمينة هم يأجن واسرك كم يفلقوا قال أنا أزوجه أنا أدرها اللوالو قلت ابنة سعيد بن المسيب التي يخطبها الأمراء والوزراء فيطلبهم قال أنا أزوجه بجنني درها الوالي فدعا من كان في ناحية المسجد ثم قال الحمد لله زمال الحمد لله ثم قال زوجنا فلانا من فلانة زمال أقلتنك قلي قادرنا على درهمين بولة درهم زوجنا فلانا على فلانة أقلتنك قلي قادرنا بدرهمين بولة درهم ثم العقد ولولك طرت من الفرح ذهبت إلى داري ودبيتي تملسكو وأنا أطير من شدة الفرح كدستي يتنسى لبردرش دخلت ودبيتي وكان الوقت ساعة أهل تلك ستلنا بردرسكو كنت صائما أخرجت لما أفتر أريد كوزينا خلق الزجر فإذا بطارق يطرق الباب عند سو برين أنقوا فإذا بطارق يطرق الباب قلت من قال سعيد عند سو برين سيانقوا أقوى ما الناس لو سعيدنا فجاء على بالي كل سعيد بوست إيه سعيد كل ما تبين سعيد بن مسيب فما رؤية منذ عندن كان تايتوا يوكل ببيتنا مسجد بستكر الله أكبر أربع أمت مولو إلا بين بيتي مسجدنا بيتنا مجد تايتوا يوكل تكبيرة الإحرام عملتوا تايك أما أربع أمت مولو يقول يلال فجاء على بالي كل بوست إيه سعيدو كل ما تبين سعيد بن المسيب سكر فتحت الباب برون سكفت سعيد بن المسيب نو لقد رجع في كلامه بك حصابون كأيرو على الكوين لقد رجع حصابون كأيرو على الكوين قلت لماذا أتيت؟ القدس لمن متى؟ أكان بالتسترين؟ كان حري بك أن تستدعيني وأنا أتى له نبرني قال مثلك يؤتى إلي لأنت هنا توي متبت أنت إنسان زوجناك أن يدارنا أنت خفت أن تبيت عازبا زاري بتشان دات تدر فرا الله أن داس السبين ببتشان نتر إذا بسواد من خلق كهالا ونبرتش دفعها داخل ودبيت وقفت سقطت من حيائها كأكبر توي تنسى ودكتش سقطت من حيائها كأكبر توي تنسى ودكتش كزام مالا بارك الله لك وبارك عليك يتشنات ميسته الله أن يوفق أتشنا ملكام دي فتر طيب كزام ودمت أبت تملسة يقول يلال فنظرت إليها ورسوا أيو هي من أجمل النساء كالصاود يا قنجو والله يا إتشالك أيني كالصاود يا قنجو يا تهلك ودبيتي وطأونا قربيتو تشين ترى الكوتشو سعيد بن المسيب لجون درونيال زوجني من ابنته لجون درونيال بزيو للي تمام تطولينيال الناتي قرز لك قلنا يهن من زينا نقروات لناتي هيدو سينا قروات على التشين والله لا تقربنها والله اندات قربات إلا بعد ثلاثة أيام كسوس كانت بوها لا كالهونة حتى أزينها كما تزين العروس اسكا قيت أتدرس مش الراندم بعد ثلاثة أيام أدخلت عليها كسوس كانت بوها لا ودسوا قبوا والله ما رأت والله عيني كسوا وديا قنجو يتعلم كتنا قرج
مرت مجنكا زم كالج بطرو هني تالي ورو مولو عبر ياسنر صوم الله سدتن انجيلالا يوباتا كور بوهالا ودى سعيد قراءتي لك اتلهكوين ودى نوم التيرو عالتشي ودى مجلس سعيد نوم علم فلقا لكوات كتبال عالتشي يسعيد علم هلو نيقال كتبال فإن علم سعيد كله عندي يا سعيد علم هلو أنا يقار الله ذهبت إلى مجلس سعيد بعد كورات بوهلا ولا سعيد هلكوني فلما رآني تبسم انداين فقد قال على ناقرني جماعة سكبتات تندرس فلما انفض لك سبتات تن نتاو ناتقابو قد جالكوني انديثنا چنقدات جوالين قلت على أحسن حال بطروني تالين اتشالكوت قلت على أحسن حال قال بطروني تالين اتشالكوت يما إما چنقر كالي نقرني علينا كزام هيا شي دينار ستن أنت الناس ولا عند النجروش تدك أم بتالي أين لنا بمثل سعيد يتهل زاري يا سعيد أينت أين لنا بمثل هؤلاء يتهل لي أن الزيهين السوج الزنا في كل مكان زنا بهل بوتا يسر أمور الزواج يسر أمور الزواج احفظ المجتمع من الفواحش والمنكرات